gagner, mais après, il faut le démontrer sur le terrain. Bon, le groupe il est conscient de la responsabilité, de la tâche qu'il attend. On se prépare avec l'envie d'aller en Coupe du Monde. Mais avant de penser à aller en Coupe du Monde, il faut penser à gagner le prochain match. Et on va tout faire, absolument tout faire, pour gagner ce prochain match et maintenir les chances de l'équipe nationale intactes. إذا الكراس كان واضحا. صالح بيعبود قال لك أنا جو تو فير بور غاني لو ماتش. قال لك احنا رايحين باش نفوزوا في المباراتين باش نبقي على حظوظنا. نذكروا فقط الجمهور الكروي بأنه المنتخب الوطني اليوم راهو بنقطة واحدة، منتخب كاميرون بنقطتين، والجزائر وزامبيا في زوج نقطة، والمنتخب النيجيري ب6 نقاط. غدا بداية من الساعة 5 مساء المنتخب النيجيري يستقبل المنتخب الكاميروني في مباراة الذهاب. لو يفوز نيجيريا راح يكون عنده 9 نقاط، ومباراة العودة يوم الاثنين في الكاميرون ذهابا وإيابا. نظن بالأمور راح تحسم في هذه الجولة على ما أعتقد. هو منعرج يعني مهم جدا للفريق الجزائري ولا للفرق الاخرى، لكن تقول لي هو يقول لابد اننا نفوز. هذا لازم خطاب، هذا هو الخطاب اللي لازم يقوله الناخب الوطني. ماش يقول ماش يبكي على الوضعيه تاع الفريق يقول انا راني في المرتبه الاخيره وخلوها لي هكذا. ما يقدرش يدير هذا، ما يقدرش. هذا من جهه. ثانيا مازال 4 مقابلات، لازم تلعب كل المقابلات نتاعك وتمد كل ما عندك. من بعد ولا تاهلت راك في الفائده، ما تاهلش تخرج بشرف على الاقل. ثالثا شوف يعني واش عندك بين يديك كلاعبين. تشوف خط الهجوم الجزائري، نقدر نقول باللي خط الهجوم تاع الفريق الوطني احسن بكثير من الفريق الزومبي، حتى اذا كان الفريق الزومبي شاب. ومن الناحيه الجماعيه فاز بكاس افريقيا. من الناحيه الجماعيه سيكون يعني مشكل كبير للفريق الوطني. 8 لاعبين من اقل من 20 كي تشوف يعني فرديا الفريقين تقريبا. يعني الفريق الجزائري عنده حظوظ. هو قال لك احنا عندنا الامكانيات نفوزوا، ولكن هذه الامكانيات لازم نحطوها في الملعب، لازم نبرهنوا في الملعب اللي عندنا الامكانيات ونقدروا نفوزوا. هذا هو عنده هو مسؤوليه من ناحيه اختيار اللاعبين، من ناحيه الاستراتيجيه والتكتيك اللي حنلعب به. تبقى المهمه الاخرى هي اللاعبين ويدخلوا فيها ظروف اخرى. تكلمنا منذ قليل وتكلمت على ارضيه الملعب، هل ارضيه الملعب ما تاثر ولا ما تاثرش. نظن بلي هذا الامور اللي هذا لقاء كره قدم. ما نقدرش نقولوا انا رابحين منذ البدايه، ما نقدرش نقولوا انا خاسرين منذ البدايه. تمشي باش تربح، ولكن في الاخير ارضيه الميدان هي اللي تخرج. خلينا نشوفوا التصريح الموالي للوكاس الكراس امس في ندوه صحفيه بمركز سيدي موسى. C'est normal dans cette période de la saison qu'il y ait des joueurs, surtout les joueurs top, qui sont sollicités un peu partout. Mais moi, j'ai vu des joueurs très concentrés, parce que c'est vrai qu'il est très important de changer de club et de passer une étape dans sa carrière, mais il est encore peut-être plus important de jouer une Coupe du Monde. Et personnellement, si j'avais vu que les joueurs n'allaient pas être concentrés à 100% pour les 2 matchs contre la Zambie, je ne les aurais même pas appelés. إذا يأكد لوكاس الكراس بأنه استدعى اللاعبين، هو محفزهم وفي راسهم هما راح يلعبوا مباراة هامة من أجل المونديال. قال لك لو شفت باللي كاش أي لاعب ما راهوش يعني مركز ما نستدعيهش. البعض يعيب على هذا التشكيلة، هذه المجموعة، وأنا مقرب من بعض اللاعبين يعني يقولوا بأنه ما راهوش نفس الروح المجموعة تاع 2009 وين فزنا على زامبيا. وانت كنت حاضر حسين اشيو في المباراه هذه، سجل جبور وسجل رفيق صيفي. سجل 2 مقابل 0. بوقرة لا بوقرة وتمريره من جبور الى صيفي 2 مقابل 0. خلف الشوط الثاني رفيق صيفي 2-0. وماشي في لوزاكا، في شيري لابومبي. كنا حاضرين مع بعض تحت الارض كنا ثم تخلص الدنيا. يقولوا بلي روح المجموعه تاع الفريق هذاك والفريق هذا ماشي كيف، رغم انه سي البلون تاع كاليتي يقولوا هذا المنتخب احسن من 2009. كي تشوف لي نو محرز، ابراهيمي، بن طالب، يعني لعبوا في نوادي هذاك الوقت ابار عنتر يحيى، بوغرازياني، صيفي، فردوان. ما تنساش بلي هذاك الفريق تاع 2009 كان عنده واحد 5 سنين ولا 6 سنين هو يلعب كيف. دونك لي جوار كانوا يتعرفوا مليح، والحق كانت لو جوار
زيتي كاع دي بروفيسيونال سوا لي قاعد في البون دو توش عايش المباراه، شفت كيفاش لي جوار ينوضوا ثم كان شغل لحمه واحده. وشفت رفيق يعني يدخل في الشوط الثاني هو اللي يعني البيوت تاع الكاو باسكو كنا نونكيسي وما نساوش قواوي دار ان كرون ماتش تاع الناس قواوي وين كانوا يسكنونا في الكون سكنونا، ويعني كان عندهم فريق يمشي، هما كانوا داو لا كوب دافريك وكان عندهم فريق يعني في اعلى مستوياته. باش نقول لك باللي الارضيه والحراره هادو عوامل على لي دو زيكيب، على الفريقين. كي تكون انت محضر مليح وتكون كونسيون ما تنساش باللي جوزنا 12 يوم اكوتي في لافريك دو سود في جوهانسبورغ. نعم في جوهانسبورغ باش تشوف باللي الروح اللي كنت تحضر بها والنيه تاعك المونطال تاعك تسمى 12 يوم وانت تحضر باش تروح لزامبيا باش تخسر وتجي. دونك لي بارامتر ماشي كيف ما نقدروش نقيسوا فريق مع فريق. اون ايكيب دو فوتبول هي المجموعه اللي تهضر، ماشي سي با لي زانديفيدواليتي. قال محرز ابراهيمي انا جو في با دو كومباريزون، مانيش نقارن بين الفرق، ولكن عندنا فريق عنده مستوى كبير على المستوى تاع الفريق الزومبي تاع دركا، اللي شفنا دي جوار اللي ما عندهمش ليكسبيريونس بزاف، ولو لعب مونديال تاع لي جان وكوب دافريك تاع لي جان مع المنتخب الايطالي مستوى اون سينيور يعني في المستوى العالي ماهوش نفس الشيء، نوط الريتم حيله واحده اخرى. دونك ايزون جوي حسين في لو ميم ستاد هذا اللي حلعبوا في لوزاكا، ايزون غاني لا كوب دافريك 5 ماتش لعبوا تما دوميسيل. بصح راح يلعبوا ما عندهم لي زوتوماتيزم، راح يلعبوا ضد فريق واخر اللي ما يعرفوش، هادو فريق جزائري وعنده مستوى. لي بارامتر كيما يقدروا يربحونا كيما يقدروا، بصح انا نقول لك باللي عندنا الامكانيات باش نجيبوا نتيجه، رغم ان الحراره والتيران ما يساعدناش. حنا ما راحش ندومينيو 90 دقيقه، حنا حابين نروحوا نربحوا ونجو. هذا هو لوبجيكتيف تاعنا، اللي سيك نجيبوا 3 بوان باش يوليو عندنا 4 بوان باش نيسبيري ولا تعثروا الاخرين. تعثر داروا ماتش نيل ولا يساعدوا ولا تعثروا باسكو ولا داروا لو بلان نيجيريا خلاص. اذا ربحوا داروا نربحوا كاع لي ماتش تاعنا ما نقدروش. واضح. نروحوا للتصريح الموالي للوكاس الكراز. تصريح مازالوا لنا 3 تصريحات، نشاهدوا تصريح لوكاس الكراز. C'est pas très difficile de trouver un discours pour les qualifications pour la Coupe du Monde. Ce que je vais dire aux joueurs, c'est que la Coupe du Monde, c'est une fois tous les 4 ans. Si on laisse passer le train, c'est 4 ans de perdu et on n'est même pas sûr d'y revenir dans 4 ans. إذا يتكلم على تحفيز اللاعبين، قال لك أنا ما راحش نلقى صعوبة باش نحفز اللاعبين لأنهم حيلعبوا مونديال. البعض علي بن شيخ نروح لك مباشر يتكلم على مدرب اللي سقى منا غالي، يعني 60,000 اورو. بالك ما كنتش على بالك، وقالها رئيس الاتحاديه بشفافيه، قال لك فوالا لو سالير تاع لونترينور سي اون بريمير. بكري ما كناش نسمعوا كاع، تبقى غير سبيكيلاسيون تاع لا بريس. 60,000 تقسيم مع منتخب ليبيا، ولو انه راح نتكلموا على الاقصاء تاع المنتخب المحلي اللي ما كناش في السابق نتاهلوا، باش الناس تكون على بالها. 2 فوا ما رحناش للشان، انسحبنا في دوره ما رحناش منذ الدوره اللي شارك فيها عبد الحق بن شيخه في السودان، ما رحناش للشان. ولكن المدرب يتكلم على تحفيز اللاعبين وكذا، ولكن حتى هو بارابور واش قال زتشي بلي راح نشوفوا في المباراه تاع الذهاب والاياب مع زامبيا، نظن بارابور الصالير اللي ياخذوا بلا لي زاجوان تاعو، يعني صالير كبير. صالير كبير وي مي بون بصحته. احنا ما يهمناش على الصالير، يهمنا الخدمه. ولكن سي با داكور افيك لو بريزيدون اللي يقول لك في هاد الزوج مقابلات رايح نشوفوا. انت هاد المدرب انت جبته لان تعرفوا، لو كان ما تعرفوش ما تجيبوش. صح. شفتوا لا تعرفوا، دونك ما تنجمش تجوجيه في لي 2 ماتش وتعرف لي كاليتي تاعو. خليه يعني. باش جبتوا الفريق الوطني سيك تعرف لي كاليتي تاعو، فهمني؟ ماشي جابوه لي وقال استنى نجوجيه. هذه واحده. ما قالش نجوجيها، قال لك نشوفوا. قال لك يعني نشوفوا واش حاب يفا بروفي في لي 2 ماتش. واش نبروفي ولا جوجي سي دي باري ومام حاج موسى الحاج. صافي با راح ينحيها بعد لي 2 ماتش. لا ماشي نحيها ولا نحاسي ليرور دو صافي، ماشي نحيها. مي انا ما عجبتنيش الكلمه راح نشوفوا في لي 2 ماتش. لا، انا كي نجيب مدرب ونحطه فريق نصيك نعرف لا فالور تاعو، ما نشوفوش في لي 2 ماتش. نتمنى نشوف لي 2 ماتش نتكاليفيا ونتمنى هذه وي هذه كلمه. واش الكلمه اللي قال المدرب اللي جوار كما قال عبود سي تو تافي نورمال، يفو لي موتيفي، يفو لي زونكوراجي، يفو لي بوسي، يفو هذه زوج. لان لي جوار لونترينور انا ليا الي الاز
بلي لاز علاه لان هاربين عليك ب 6 بوان 5 بوان 5 بوان نيجيريا 5 بوان انت هنايا راك داخل tu vas demander aux joueurs d'être les premiers sur le bal l'engagement تعرف هذاك اللونجاج تاع الفوتبول mais de jouer tranquillement c'est-à-dire libéré il faut y aller il faut essayer de gagner لان ربحنا وجزنا وتكاليفينا اللهم سي بارك. كيك شوز ديكسترونير ما تكاليفيناش سي با دو ما فوت. سي با المدرب لنا ريان افوار المدرب حطيتها له في كارثه خاطيه المدرب دوك انت لك وقفت مع المهم انت لك لا وقفت انا وين حاجه حق نقولها وين حاجه حق دوك نقولها هو اللي وقف مع الكراز. لا انا نوقف معاه في هذه الكراز سي دوما الجيري سورا ايليميني سي با لا فوت الكراز لا فوت مقبل صح اللي كانوا يجيو يغنيو لنا هذوك المدربين هذوك هما اللي سي دو لور فوت واللي كانوا معاهم هذه حاجه واضحه. خليني بك نزيد تصريح ونعطيك روح الكلام يا خويا زيد هاي. بعقلك. نروح للتصريح الموالي للوكاس الكراز فيما يتعلق بانتقادات الجمهور الكروي. Pour ce qui est de Zindine Farhat, c'est vrai que je suis très très content de son début de saison. Mais il réalise un très bon début de saison, mais en deuxième division. D'autant plus que dans son poste, il y a beaucoup de joueurs qui jouent en première division dans leur équipe respective et certains parmi eux jouent des Coupes d'Europe ou ont joué des Coupes d'Europe. C'est le cas de Mahrez, c'est le cas de Ounas, c'est le cas de Soudani, de Ghezal et Brahim. إذا لوكاس الكراز يبرر رشيد عباد عدم استدعائه لفرحات أحسن ممرر في القسم الثاني. يقول بأنه فرحات راهو ضحية تاع البوست تاعو. قال لك يعني لا كونكورونس قال لك في البوست تاعو جي بوكو جوار غزال اللي هو في موناكو محرز براهيمي سوداني قال لك ويلعب في القسم الثاني. الوغ كو جو بونس كو حتى حسني حتى لاعب كومون يسابيل يلعب في القسم الثاني لاعب جانين يلعب في القسم الثاني وايضا لاعب دهام يلعب في سوجو في القسم الثاني ولو انه قال لك ماشي سي با لو ميم بوست. هذه سي بلان كونتراديكسيون. moi يعني كنت نتمنى جو لو ريسبكت لو كان il est resté sur la même conviction. ماشي دان كوتي تقول لي انا هذا اللاعب يلعب في القسم الثاني ومن بعد تبرر باللي il est victime de la concurrence et de l'autre هذا اللي يلعب في سوشو شغل ما عندوش لي كونكورون هذا في البوست تاعو شغل هذا عنده ان بوست كيما يقول عليه جا من لا بلانيت عنده بوست وحده هذا ثاني الى دي كونكورون ديريكت دون لو بوست بوركوا هذا تجيبو وهذا ما تجيبوش. يعني فرحات انت ما قنعتش عدم استدعاء فرحات. لا معليه لو كان انا جوري سويتي لو كان اليوم حسين جوري سويتي لو كان اليوم زين دي فرحات عرضه يا سيدي يجي مع ليكيب au moins il va mettre un terme لهذاك la suspension d'une manière officielle بلاك ليستي كان بلاك ليستي voilà pour l'imprégner d'abord de l'ambiance de l'équipe nationale ويدير ديبلاسمون مع ليكيب ناسيونال ويعرف يتكلم معاه ديريكتومون سوري ايتي ميو سورتو كي كان في لا ليست سورتو كان في لا ليست نسرق له الكلمه برك اسمح لي رشيد على كل حال حنا اللي رانا نعانيو البوست اريير اوني با اوبليجي فرحات يلعب افونسي نجيبو نلعب افونسي انا ثاني كنت نلعب اون 10 ولعبت كوب دافريك اكسونتري دروا دونك سا ديبون انت كيفاش تشوف لي كاليتي تاع الجوار فرحات يلعب في كاع الكولوار وحنا نعانيو ادروات مازال بون جاب عطال سي فري صدقنا ولو اليوم يعني يقول باللي بنغيت صح فرحات كوربيس قال لهم البوست تاعو سي ادروات اريير كان حايب يديه هو ولا يلعب في الكوتي اريير سي بور سا انا كنت ولعب مع لو هافر جو بونس اليامات الاولين دو ماتش لعب كوتي دروا ماتش لعب ودار دي باس ديسيزيف سي ان جوار دو كولوار مليح انا جو بونس كان قادر يسقيلو ويديروا يديروا اريير سورتو كعطال بليسي مازال هل اقتنع صالح بن يعبود بعدم استدعاء فرحات ولا تقول سي ان شوا تاع لونترينور؟ نو انا جو برون لي شوز دو بون كوتي ديجا الاولى سيك فرحات رجع راهو فلانستي لارجي الوغ كان شي ناس حلفوا عليه باللي ما يزيدش يحط رجلو كاع في الفريق ناسيونال صح وهذا ماشي يعني موش معقول وكان بري سيليكسيوني كان في لا ليست الارجي ولقاتو اون كونفوكاسيون
اللي نتمناو نشوفوا فرحات ان شاء الله في المنتخب الوطني. في المنتخب الوطني في المقابلات القادمه، لانه يعني خابر كما نقولوا عنده. سي اكtuellement علي بن شيخ سي لو ميور باسور دو ليغ 2 في فرنسا. سي با دوني ا تو الموند. هي شوف لو بلوز امبورطون في فرحات كما قال لك ريفيون ليك ناسيونال. لا دوزيام دي شوز سي كو لونترينور شافوه وهضر عليه مليح، قال لك انا نتبعوا فيه صح، هذا هو المهم. ما يهمش قال فرحات على ما جابوش واش عليه. كاين هذا اللي راح يلعب برا دروا بالغيط او عطال بون شفناه بالغيط ما شفتوش انا دروا مي شفتو فلوس ما يلعب. البلوز امبورطون سيك فرحات هضر عليه مليح وصافي دير كو البيبان مازالوا مفتوحين، ينجم يكون غدوه في المنتخب الوطني. خلينا نروحوا الى حديثه على زين الدين زيدان. تكلم على انتقادات الجمهور الجزائري وقال نتمنى هذه الانتقادات تقل شويه. قال لك ولكن جو كومبرون باسكو الشعب هنا عايش في كره القدم. قال لك حتى انا لما نشوف ريال مدريد، هذا بين الان بانه من لي سيبورتور تاع ريال مدريد، قال لك لما نشوف ريال مدريد نقول علاش زيدان لعب بالطريقه هذه وعلاش لعب هذا وعلى ما لعبش هذا. خلينا نستمعوا للوكاس الكاراس. Yo estoy muy orgulloso de. C'est normal qu'il y ait de la passion. Dans tous les pays où j'ai exercé, c'est des pays passionnés. Même en Espagne, il y a 40 millions d'entraîneurs. En Espagne, par contre, j'ai entraîné dans des clubs, il y avait peut-être 100 000 qui suivaient ces clubs, mais il y avait quand même beaucoup de divergences d'idées. Moi, j'aimerais bien qu'il y ait moins de critiques, j'aimerais bien qu'il y ait moins de rumeurs. Mais je n'y peux rien, c'est ça, les pays où il y a beaucoup de passion. Moi-même, quand je regarde un match du Real Madrid, je commence à faire des remarques. Pourquoi il a mis ce joueur, pourquoi moi j'aurais enlevé ce joueur. Mais celui qui choisit, c'est pas moi, c'est Zizou. Donc, c'est lui qui a toutes les informations sur les joueurs et c'est lui peut-être qui fait le choix le plus objectif possible. إذا علي بن شيخ ما رأيك فيما قاله لوكاس الكاراس؟ قال لك أنا نتفهم أنه سي بيي وين سي جوست لي بي وين الفوتبول سي هذيك لا ريليجيون تاعهم. اسبانيا ما تنسى اسبانيا في القهاوي العجايز الشيوخ الدراري بيبي كاع يهضروا على الفوتبول. الحياه تاعهم مرتبطه بالفوتبول. حاج فينيكي قلت لي بيبي كاع يتكلموا صوف هما نقول راهم مربيين علينا، نقول راهم متحضرين علينا، ما يصراوش واش صاير في ان شاء الله. على كل حال العام اللي فات نقصوا هذه الحوايج في الجزائر، نتمناو لا سيزون الجاي يزيدوا ينقصوا، ولكن سي نورمال كو الشعب يهضر يقول لك نلعب هذا خير وكذا، والونترينور هو اللي عارف واش. قال لك حتى ننتقد زيزو نقول لو كان لعب هذا بصح ورانا بلي يحب الريال هو بينها. اذا نروحوا الى اخر تصريح في ندوه صحفيه اللي اخترناه واللي يتكلم على مستقبله. اسكو ما راهوش خايف انه لو يتعثر امام زامبيا ذهابا وايابا راح تكون الاقاله نتاعو على مستوى المنتخب الوطني. Moi, je ne peux même pas penser à ce scénario. Moi, le scénario auquel je pense, c'est la victoire. Donc, les conséquences d'un tel scénario, je n'y pense même pas. رشيد يقول بانه ماهوش يخمم تماما. لقاك انا واش يهمني هو الفوز في زامبيا، مانيش نخمم في المستقبل تاعي. بون سي فري سي ان ديسكور موتيفون. تحس باللي يعني قلت لك دار على روحو لا بريسيون، مي اون ميم طون اون باراليل سي ان ديسكور موتيفون. سيتادير سي ان انترينور qui a l'esprit de gagneur. C'est un entraîneur qui يحب يربح. C'est un entraîneur qui veut aller de l'avant. C'est un entraîneur اللي شغل il sait que كيما قال قبيل بلي 40 مليون d'Algériens l'attendent au tournoi. حب يبرهن انه مدرب كفء وقادر يجيب لو بلوس وقادر يقدم الاضافه للفريق الوطني الى حد بعيد. هذا هو لو ميساج كيل فو ترانسميتر. خلينا نسمعوا الان الى قائد المنتخب الوطني رئيس مبولحي اللي يتكلم على مباراة زامبيا ويقول بأننا ذاهبون إلى الحرب. Mais c'est pas ce que je vais faire. Au final, aujourd'hui, il n'y a pas de calcul à faire. On est dans l'obligation de gagner si on veut espérer quelque chose. Donc, ça va être la guerre, la bagarre, c'est tout. On est dans l'obligation de gagner. Ouais, ça va, j'ai pris... bon, ça va mieux. J'ai pris un gros coup, une grosse béquille au niveau de la cuisse samedi pendant le match. Donc voilà, je suis des soins intensifs pour être prêt samedi, Inch'Allah.
اذا صالح بن عبود ان ديسكور تاع كان فري كابيتان كيقول لك رانا رايحين باش نفوزوا، قال لك سينون اون اسبير ريان بار لا سويت. وي واش نقولوا من الصباح، هذا هو يعني الخطاب تاع الحارس المرمى وفي نفس الوقت قائد الفريق. يعني الجيري ديفون لو مور، فهمت، ديفون لو مور، ما عندهاش خيار واحد غير تروح تربح فيه. يعني اي نتيجه من غير الفوز ترهن. ما كاينش واش دير من بعد كي تقصى، يعني تبقى تجوز غير في المقابلات هكذاك وتطور الصفحه وتحاول تبني فريق جديد. ولكن اليوم اللاعبين مازالوا ما عندهم فرصه، عندهم امل باش يبقاو في لاكورس. ولهذا الحارس المرمى اللي ما نساوش باللي ماهوش من يعني من معتاد انه يتكلم كثير ويتكلم في الاونه الاخيره، دار خرجتين يعني امام الاعلام، شيء ايجابي. يعني حتى هو بالنسبه للاعبين اللي معاه ولاعبي الدفاع يحفزهم، لان ما ننساش باللي كان هناك علاقه علاقه وطيده بين اللاعبين وكابتن الفريق اللي هما خيروه باش يكونوا ولازم يتكلم كما قال حسين، لازم هو قائد الفريق لازم يتكلم، وحتى الجمهور كي يسمع الكلام هذا يعطي الامل للجمهور الجزائري. اذا نروحوا نسمعوا الى التصريح ما قبل الاخير، بقى لنا كل من مجاني وابراهيمي، نسمعوا الى كارل مجاني. Bien sûr qu'on a déjà commencé à regarder hier un petit peu quelques images et on va continuer à le faire jusqu'à samedi. Et le plus important, surtout, ce qu'il va falloir, c'est se focaliser sur nous-mêmes. Donc voilà, aujourd'hui, il n'y a qu'une seule équipe qui peut remporter ce match, c'est notre équipe nationale. Et si on remporte ce match, ce sera parce qu'on aura fait un bon match et non pas parce que la Zambie n'aura pas fait ce qu'il fallait. Donc voilà, se concentrer sur nous-mêmes et être prêt, Inch'Allah, à 15h samedi. إذا 15 سامدي بتوقيت الجزائر على الساعة الثانية بعد الزوال في اليوم الثاني من العيد الأضحى المبارك. نروح إلى إبراهيمي وما قاله عن اللقاء. Voilà, donc, on a su le faire par le passé. Voilà, comme Ray Sekarman dit, c'est bien beau de dire qu'on va gagner, qu'on va tout faire. Maintenant voilà, la seule manière de le démontrer, ça sera samedi sur le terrain, Inch'Allah. On sait qu'on a de très bons joueurs, on sait qu'on a un très bon groupe aussi, on l'a montré par le passé. Voilà, on a eu des moments difficiles, maintenant tout ça c'est derrière nous. Aujourd'hui, voilà, je pense qu'on est très ambitieux, très motivé, voilà, et on va tout faire pour le démontrer samedi, Inch'Allah. إذا روح الفريق ربما او هاد ثلاث عناصر كيفاش شفت انت تصريحاتهم حسين، نحسوا باللي ماهمش رايحين يضحيوا بعيد الاضحى المبارك بعيد على العائله، يروحوا يديروا 8 ساعات، سي با بور فير دو توريزم في لوزاكا. شوف رضوان، الاولين اللي هم اللاعبين الاولين اللي هم مقيوسين يعني بهاد لا سيتياسيون سي لي جوار هادو اللي كانوا واللي الناس كاع قالت سي بارابور ليهم ليكيب ناسيونال لحقت الوضعيه اللي رانا فيها. دونك شغل ديجا هما راهم يحسوا باللي عندهم اون دات اونفير البوبليك الجيريان. دونك انا جو بونس كو سي نورمال، ونظن باللي راهم يأديو يعني في الواجب تاعهم. هما لي بلوز اونسيان وهما لي جوار لي تروا سوا ديزون كابيتان يدواف يعني بورتي ليكيب يعني يرفدوا الفريق ويتقدموا به. انا نظن سي لور رول، عندهم دوطر جوار اللي يتبعوهم اللور. انا سبيسيالمون نضل باللي نقدروا نتفائلوا لهذا، عندنا يعني لي موان باش نقدروا نجيبوها. كان بالك فريق واحد اخر نقول لك انا نهضروا برك، بصح على بالهم باللي راه هذا الفريق في المستوى تاعهم يقدروا يجيبوه، والمجموعه كاع راهي واعيه. دونك عندك ماتش منه تقدر تبني ولا ما كاش في هذا الماتش خلاص بعد يولوا دي ماتش اميكو. هذا كوم انا ندير بزاف على علي، خليني نسقسي برك عليه اسكيلي اوبتيميست. ندير عليك انت قبل لا كوب دافريك قلت لي برومي تور ما نزيدوش كيما كان الحال، برومي تور فدنا الباكاج. لا كوب دافريك اللي فاتت قلت لي قبل، قلت لي شفت لا ليست، قلت لي هذا بلي 15 بهاد لي جوار، قلت لي والله ما زدنا برومي تور بيان سور. ودوكا دركا شوف في الفوتبول اكتويلمون ليكيب تاعنا في الفوتبول اون جينيرال il faut toujours avoir une chance, il faut toujours être optimiste jusqu'à la fin. كي صفر الاربيت لا فا خسرت من بعد لتما نديروا علاش خسروا وكذا نبداو نديروا. اشكو راك متفائل نهار السبت نديروا ريزولتا؟ وي نو علاه لا زومبي ما نعرفهم سي دي جون مي جو سوي سير كو يلعبوا بالون مي جيعانين شويه. اسمحني موان ديكسبيريونس. لافونتاج تاع لا زومبي بون سخانه،
لافونتاج تاع لي جوار زومبيان سي الملعب، هو كي يكون التيران مع بالشوك ولا بالبوصي ولا هو موالف به، انت ماشي موالف به، صح. هو يروح للشوك فيه، انت اسكو تروح ليه بالشوك، اسكو تو كاباب دو تاكلي في تيران معمر بهذيك الاخرى هذيك. سي سا هذا هو المشكل في دي ماتش في افريقيا. ما سا ديبون لونجاجمون تاعنا. بيان سور، مي اسكو نلعبوا ستادير سور بلون تاكتيك نكونوا انتيليجون باش نديروا ان بلوك ونلعبوا بارابور لادفيرسير اي بوكو بلوس بارابور او تيران، باسكو التيران هو لاعب فيه يعرف واش اللي تيران يكون مبوسي، ما تنجمش تمد لي باس في الارض، تمد له تبدا تصوتي لك كي الزربوط هذاك، دونك لازم تعرف كيفاش تمد لا باس تاعك، اش دوز تاعك كاش تولي، وتعرف كاش تجيري الفيزيك تاعك لان تغم في الاخر، ولهذا هي اون شونس سي اون اريف ا فير ان ريزولتا لهيه، هنا على بالي بلي تربحهم هنا. طيب هادو هما واضح. على كل حال نذكروا فقط بانه بالنسبه للطقس او بعثه الهداف وكاين يفو با انا نظن يفو با نسمعوا بزاف لي جوار بلي اون فا لا غير اون فا ايسي دو غاني اون فا هكذا، سمعناها نهار نحاول لونترينور، سمعناها يا اخي نهار نحاول لونترينور قال لك دوكا وتنحى دوك سي نوتر حنا نجيبوا الريزلت في نيجيريا قالوها بعد ما جبناش، خدينا ثلاثه، دونك جيب انا ليا جوري مي لو كان تكلم الا لو بورت بارول دو ليكيب ماشي عارف شكون، بولحي هو بولحي وحده، واحد يقول نديروا يزعفوا لابلاس جيبوا لهم ثلاثه، يقول لك جيبوا لنا 3 جوار. واش عليه واحد يبوز لي بوكو دو كيستيون. انا ما رايي معليش نذكروا فقط انه بعثه الهداف في لوزاكا اكدت بانه الطقس ملائم، يعني ما فيش حراره في هذا الشهر، ما كاش حراره كبيره، ورانا نشاهدوا في الصور اللي وصلتنا من لوزاكا لبعثه الهداف كل من حمزه رحموني، وهذا فندق راح يقيم فيه المنتخب الوطني، فندق رائع يعني الظروف ملائمه للغايه، رانا نشاهدوا في صور الفندق الذي يقع في قلب لوزاكا، 15 دقيقه فقط على ملعب اللي راح تلعب فيه المباراه. كل دو زيميسير تاع لي طرفه موجودين، كل من مدان و زفزاف لا ماشي زفزاف، راح بيطري وطباخ تاع راحوا باش يخيروا نعم. ما تنساش باللي لي زونغلو ساكسون سون دور ومام راسيست، قباح لي زونغلو ساكسون قباح، ولهذا انا حبيت نسقسيكم برك انتم سيرتو رشيد وانت رضوان، نسقسيكم انتم في مقابله كيما هذه اسكو كاين شويه لي كوليس؟ كاين شويه بيان سور. لا من جهتنا لان نعرفوا كومون فونكسيون نوتر ايكيب ناسيونال كيفاش كانت فونكسيوني، اسكو دركا تكمل في هذه السيره؟ ما نظنش. انا نسقسي انا مانيش عارف. نظن دوك في حاليا ما يكونش فيها. نظن باللي ما يكونش فيها. صح. اذا بهذا نغلق ملف زامبيا الجزائر، ونمر الى اقصاء المنتخب المحلي دائما بقياده لوكاس الكراس، اقصاء المنتخب المحلي امام المنتخب الليبي.